عمي الغالي كيف حالك؟ نعلك رايق. جيتك اشكي ممكون يا رفيق متضايق من السنه زي برقم السحاب السايق حاسب الوجعه والنار في ضميري حرايق. حبابك ابني اصبر وانتظرني دقايق مشغول فكري زيك ما وجدت حقايق. اوصف لك محاسن لامه من دار شايق اسمر لونه ضامر هاف وكاحل مايك. عمل من وارث غافيه الدوبيت. اها تعال فوق البنيات جر لي الخيط. يا سلام اللي غير لا بتمنى لا حبيت جمالا فيها ما لاقاني من تبدي. اها حلات المن نقول يا ابني ما تكفيت مصنقع غا هادي اسمح لي كان جنيت. اي عليه درر المها وعبغ السواح للنيت بكت النمو واشتكت الحروف بيد بيت. يا سلام عمل كفو زي كف خالد بن وليد. اها قدر ما غني شايف نفسي منه بعيد. عارفك ذو البنيات من قديم ما جديد لكن دخري يوم الحار صب حديد. يبيل قايل براي في الدنيا ببكي وحيد عيلي ابن العزيز. اها ممكن معايا شديد من الضاق وقلبي وعمري بالتحديد لا غيس لا جميل لا شفت قادر نديد. قلبي حشمة التوب والنغاب مستورة ابوها ملازم اول امها الدكتورة. شبه الشتل مزروع مزقي بين نافورة ريحة الزحفران والصندلية عطورة. البيت دوشكا والدعم السريع مغفورة ممنوع مرة من لا هاي بشر ما يزورة. يا سلام جنيفة المدرعات السهلة يوم طابورة نور المحي يخجل من سخانة نورة. البي حشمة التوب والنغاب ستروها تقول يا عبد من جند عدن جابوها. أكان شفت الغرارة قال أخوها وأبوها حالفين بطلاق حالفين بطلاق لغير ما يدوها. يا سلام اللي مرقت الجيران أبوي خلوها قاطع تسكرة تجيب الشقاوة أبوها. قلبي بصمة العز والشرف ربوها تقول من جند عدن. يا سلام جابوها. قول تاجود وحد شبسود وقول ما تريد نفرتيتي وجمال بلغيس وكل الغيد أكان غارنتو بفلانة الحسنها فريدة أكيد بترجح الكفة وجمالها بزيد. يا سلام نحن والله خلاص.